السلام عليكم أصدقائي صديقاتي اللي عندهم امتحان جهوي. اليوم جيت باش ندير لكم البرودكسيون اكريت. اول ايتاب باش نبديو البرودكسيون اكريت خاصنا نكونوا عارفين لي كونيكتور لوجيك باش نديرو ان تكست ارغومونطاتيف بيان ستركتوري. دونك شنو هو بعدا ان كونيكتور لوجيك ولا ان ليان لوجيك؟ هذا راه كيكون ان مو ولا واحد لونسومبل دو مو اللي كيخلينا هذيك لا فراز ديالنا ولا لارغومونطاسيون ديالنا مبنيه لوجيكمون، مبنيه بطريقه مزيانه. اذا كاينين ديال لاديسيون لي نيميراسيون ولا غراداسيون. Par exemple, en premier lieu, en second lieu, ou la premièrement, deuxièmement, de plus. Donc هنا شنو كنلاحظوا اننا كنديروا ان اوردر، كنلاحظوا اننا كنبينوا اون بريوريتي، كنلاحظوا اننا كنديروا ان نوفو ارغومون، انترودويزيو واحد لو نوفو ارغومون. مي كنقولوا برومييرمون كنعطيو لارغومون ديالنا الاول، دوزيامون لارغومون ديالنا الثاني. الا ما درناهمش ما كيبانلناش كيفاش داك النص ديالنا كيفاش راه مبني. داكوغ، عندنا l'exemplification en donnant un exemple باش نillustrيو داك l'argument ديالنا. اذا هنايا par exemple citons l'exemple de c'est le cas de c'est ainsi que à titre d'exemple par exemple كاينين بزاف. عندنا la concession عندنا مثلا certes. علاش كنستعملوها هادي؟ كنقبلوا كنكونفيرميو واحد الفكره، داكوغ، ولكن كنقبلوها باش كنغفوتاوها. سي بون. certes il est vrai que bien que quoique sans doute bien entendu en dépit de. هنا كنقولوها ولكن موراها كنديرو مي. حنا كنغفوتاو هاد الفكره اللي هي من الاول حنا ما باغيينش ديك الفكره، ولكن كنحاولوا نجيو معاها وموراها كنعطيو لي بوين فيبل ديالها. سي بون. عندنا لوبوزيسيون هي كنعطيو الضد، à l'opposé de, par contre, en revanche, toutefois, mais, au contraire, néanmoins. d'accord. هنايا كنديروا واحد لوبوزيسيون ديال واحد لي دو فات، يعني كيكونوا غوفوتي. سي بون. عندنا الريكتيفيكاسيون باغ اكزومبل، يعني كنصحوا واحد لو بوين دو فيو. سي بون. واحد اللي كنبينوا كنبريسيزيو اكثر. باغ اكزومبل هنا en fait, en réalité, en vérité. c'est bon. عندنا la cause كنعرفوها اللي هي السبب، car puisque étant donné que grâce à en raison de كاينين بزاف. نتوما تحفظوا شي وحدين وتخدموا بهم. عندك la conséquence اللي هي النتيجة، le résultat. donc ainsi par conséquent c'est pourquoi si bien que de sorte que donc راه كاينين بزاف كما قلت لكم تحفظوهم. لا supposition ولا l'hypothèse هنا كنفترضوا، كاين الافتراض. سي بون. كنفترضوا عندنا par exemple si au cas où en supposant que à condition que l'explication, c'est-à-dire en d'autres termes. يعني هادو راهم باينين، اللي ما فهمش شي حاجه الله يخليكم يكتبها في الكومونتير ونشرحها له. لو بوت هو الهدف اللي بغينا نوصلوا ليه. pour afin que en vue de pour que de peur que. شوفوا الله يخليكم هادو la cause, la conséquence, le but ou la concession, l'opposition. هادو ان شاء الله غندير لكم درس غنشرح لكم فيهم مزيان، وغادي نبين لكم فوقاش تستعملوا الانديكاتيف فوقاش تستعملوا السبجونكتيف باش ما تمشيوش غالطين. داكوغ. اذا كنتمنى يكونوا فهمتوا مزيان هذا الشيء. اللي ما فهمش شي حاجه يخلي لي في الكومونتير، اللي بغى نشرح له نديروا شي درس قولوا لي الدرس اللي راكم باغيين نديروا لكم، كتبوا لي في الكومونتير وغنحط لكم الانستغرام ديالي. اللي بغى شي مساعده نعاونو في برودكسيون اكريت ولا في اي حاجه يصيفط لي ميساج، وغنبدي ندير لكم دي لايف انستغرام. سي بون. وإلا بغيتو نبقاو نديرو غير في اليوتيوب ندير لكم الدروس
نديرو لكم ونبقاو نديرو دي لايف ونشرحو، واللي يحتاج شي حاجه يقولها لي. نديرو برودكسيون اكريت، نديرو اي حاجه محتاجينها. سي بون، يلا بون كوراج.